ديما. شكرا بعد على التذكير. قلنا هما دي كارactéristiques خص يكونوا في اي واحد، اي بيرسون كي انترفيان دون هاد لا ميسيون دوديتور، سوا لي جونيور سوا لي سينيور، خصهم يكونوا فيهم يعني خصائص. ملي كنقولوا لانتيغريتي النزاهه هي خصله خصها تكون في لوديتور، لوبجيكتيفيتي خصله خصها تكون في لوديتور، لو سكري بروفيسيونيل خصها تكون فيه، لا كونسيونس بروفيسيونيل الضمير المهني خصو يكون فيه، لا كاليتي دو ترافاي خصها تكون فيه. يعني شي حوايج sont des comportements ديال l'auditeur. اما لي نورم دو فونكسيونمون يعني كيفاش خص اورغانيزا لا فونكسيون ولا ميسيون دوديتور. لي نورم دو ميز اون اوفر يعني كيفاش خصو يدير لا ميسيون ديالو. كايناش كنقولوا كيفاش خصو يكون، كيفاش خصو يدير لا ميسيون ديالو. parmi هاد لي نورم دو كاليفيكاسيون كاينه لا ميسيون، البوفوار اي ريسبونسابيلتي. خصو يكون يديتيرميني لي بوفوار و لي ريسبونسابيلتي و لي ميسيون. خصو يكون المهم اي واحد كي انترفيان دو لا ميسيون دوديت دوا تيتر انديبوندون اي اوبجيكتيف. كيف ما قلنا ما خصوش يكون عنده دي ليان مع اي شي واحد اخر في لونتربريز. خصو يكون اوبجيكتيف، يعني حتى شي واحد ما خصوش ياثر على لوبينيون ديالو. لا كومبيتونس قلنا خصو يكون عنده ان سافوار فير، خصو يكون اكسبير في ذاك الدومين، خصو يكون عنده ان ديبلوم كي لوي بيرمي دو ديفيكتي سيت ميسيون. لا كونسيونس بروفيسيونيل يعني خصو يكون يتحلى بواحد الاخلاقيه، واحد الاخلاقيه مهنيه، الضمير المهني. لو بروغرام داسيرونس اي داميليوراسيون دو لا كاليتي يعني لو بروغرام خصو يدير ان بروغرام باش اميليوري، يعني اي حاجه تقدر تاميليوري لا كاليتي دو ترافاي ديالو خصو يبروغراميها. مي كنهضروا على لي ميسيون اي بوفوار اي ريسبونسابيلتي. Les missions, les pouvoirs et les responsabilités de l'audit interne doivent être formellement définis. يعني هاد لي ميسيون هاد لي بوفوار يعني اوديتور اون فوا كيبغي يسيني واحد لو كونطرا دو ترافاي، يعني باش يكون واحد سالاري في واحد لونتربريز، اون فوا كيبغي يسيني داك لو كونطرا مع لونتربريز كيطابليو واحد الميثاق، لو لا شارت كيتسمى لا شارت دوديت. هاد لا شارت دوديت كتكون فيه لي فونكسيون اللي خصو يديرهم، لي فونكسيون اللي خصو اوديتوهم، لي ميسيون اللي خصو يديرهم، لا ريبارتيسيون دي بوفوار يعني لي بوفوار شنو لي بوفوار ديال لوديتور، لي ريسبونسابيلتي ديال يعني اللي خصو اللي خص لوديتور يعطي فيهم لوبينيون ديالو. لوديتور اللي خص لوديتور يكون ريسبونسابل عليهم، حيت مثلا تكون لا شي ريسبونسابيلتي مثلا ديال الماركتينغ. لوديتور خصو مثلا درتي في لا شارت انك تاوديتي مثلا فونكسيون برودكسيون اشا فونت اشا ريسورس هيومان، يعني ما داخلاش ديك لا فونكسيون فونت في ليميسيون ديالو، يعني راه ما خصوش يديرهم. يعني كيدير اي حاجه كاينه في هاد لا شارت. وإلا كاينه شي ميسيون اخرى من غير داخل ديال لونتربريز راه خصها تكون في هاد لا شارت. يعني هاد لا شارت اللي كيحكم العلاقه بين لونتربريز و لوديتور. La charte d'audit interne est un document officiel qui précise la mission d'audit, les pouvoirs et les responsabilités de cette activité. La charte définit la position d'audit interne dans l'organisation, la place d'audit dans l'organisation, la nature de relations fonctionnelles entre le responsable de l'audit et le conseil d'administration. يعني les responsabilités باش نعرفوا لي دوكيمون اللي خصو اللي يقدر يكونسلتيهم لوديتور. حيت كاينين دي دوكيمون ما يقدرش لا ديريكسيون جينيرال كتقول ليه ما تقدرش تكونسلتيهم مثلا. يعني هو خصو يكونسلتي داكشي دوك لي دوكيمون اللي كاينين في لا شارت. ولي بيرسون اللي خصو اوديتيهم، ملي كنقولوا لي بيرسون لي بوست، لي بيرسون كنقولوا لي بوست، يعني اي حاجه خصو اوديتيها كتكون
فهاد لا شارت. Les missions, la nature de mission d'assurance réalisée pour l'organisation doit être définie dans la charte d'audit interne. S'il prévu effectuer des missions d'assurance à l'extérieur de l'organisation, leur nature doit être également définie dans la charte. كيف ما قلت يعني لا شارت كيكون فيها لي ميسيون اللي خصو اوديتيهم الاوديت. سي كاينه شي ميسيون اخرى من غير دوك لي ميسيون ديال لونتربريز راه خصها تكون حتى هي في لا شارت. يعني هو ديك لا شارت اللي كتحكم ديال لونتربريز او لوديتور. La nature des missions de conseil doit être définie dans la charte. La mission d'audit, c'est une mission d'audit et de conseil. La mission d'audit interne, c'est une mission d'audit et de conseil. يعني دو كونسي يعني فاش غيعطي لي ريكومونداسيون امتى عندك الحق تعطي لي ريكومونداسيون يعني كيديتيرمينوها في لا شارت دوديت. ما قلناش دي زيكزامبل حيت ما كاينينش هنا دي زيكزامبل دي نورم دو فونكسيونمون هما وي هضرنا عليهم ديجا. L'objectivité, هضرنا عليه خصو يكون اوبجيكتيف انديبوندون. كومبيتونس خصو يكون كومبيتون بروفيسيونيل. كونسيونس بروفيسيونيل واحد الضمير المهني يعني يكون فيه واحد لو سوكري بروفيسيونيل ما يديفيلغيش لي زانفورماسيون دو لونتربريز. دابا لي نورم دو فونكسيونمون. لي نورم دو فونكسيونمون فيهم لا جيستيون دوديت انترن يعني il doit gérer mais كنقول la gestion il doit gérer les ressources, soit les ressources humaines, soit les ressources organisationnelles, soit les ressources financières au sein de la fonction audit. كيكون مسؤول على la gestion ديال les ressources consacrées à la fonction d'audit. يعني كتعطى واحد لو بودجي ديك لا فونكسيون خصو يحترمها، خصو يجيريها وخصو يجيري حتى الناس اللي خدامين في ديك لا فونكسيون audit. Nature de travail, dire bien sûr, il doit être défini dans la charte audit. Il doit planifier ses missions. La mission d'audit ما كتكونش عشوائيه يعني كيدير واحد لو بروغرام d'audit يعني كتحددوا فيه لي ميسيون كيتحددوا فيه لي ديليجونس كون ابيل لي ديليجونس ديال الاوديت يعني شنو خصو يتدار غدا شنو خصو يتدار بعد غدا شنو خصو يتدار يعني كيكون بلانيفي لو ترافاي ديال الاوديتور بلانيفي حيت ما كيكونش مرتبط بلي بيرسون ترافاي دوديتور ديال الاوديت باش الا ما كانش لوديتور ما جاش مثلا داك لوديتور لو ريسبونسابل يعني راه اي واحد يقدر يدير ديك لاطاش سون لا سيرفيونس ديال لوديتور ومن بعد راه كيسيرفي داك لو طرافاي من بعد ملي كيكون تما. لاكومبليسمون دي ميسيون كيفاش كيداروا لي ميسيون. لا كومونيكاسيون دو ريزولتا كنهضروا على لي رابور دوديت ولي ريكومونداسيون ديالهم. سويفي دي بروغري يعني كيفاش كتاميليورا كياميليوري لوديت لونتربريز يعني la création de la valeur ajoutée. L'acceptation des risques par la direction générale. خصو يشوف le degré ديال le risque accepté par l'entreprise يعني le seuil de signification يعني ce qu'on appelle le seuil de signification يعني كتكون واحد le seuil de risque accepté par la direction générale. Voilà شنو قلنا في la gestion d'audit interne. Le responsable d'audit interne doit gérer efficacement cette activité à garantir qu'elle apporte une valeur ajoutée. يعني خصو gérer l'activité de l'audit. L'activité d'audit interne est gérée efficacement quand امتى كنقولوا بلي l'activité d'audit interne est gérée efficacement. Le résultat de travail d'audit interne répond aux objectifs. يعني جبنا
جبنا واحد لوديتور درنا مع واحد لو كونطرا سينينا مع واحد لا شارت ديال لوديت انترن يعني زوبجيكتيف فيكسي راه مسينيين في ديك لا شارت دوديت انترن يعني كنشوفوا واش l'auditeur doit veiller à la réalisation des objectifs fixés dans la charte d'audit interne. L'audit interne est exercé conformément à la définition d'audit interne et aux normes, yani elle doit respecter les normes. Il doit respecter les normes. Yani tous les intervenants dans la fonction audit interne doivent respecter les normes. Les membres de l'équipe d'audit agissent en respectant le code de déontologie et les normes. Yani les autres, les assistants, ils doivent veiller, l'auditeur doit veiller au respect des normes par son équipe. Code déontologique, l'objectivité, l'intégrité. Règles et procédures. L'audit, c'est une démarche. C'est une démarche. Yani, selon des procédures. Selon un programme. يعني كيختار واحد لو بروغرام دو ترافاي كاينين دي بروسيدير كيجيريو ديك لا فونكسيون كيف ما كاينين دي بروسيدير كيجيريو لونتربريز كيجيريو لو كونترول انترن سون دو لونتربريز راه ديك لا فونكسيون دوديت راه حتى هي فيها لو كونترول انترن ديالها داكشي علاش لوديتور دير دي بروسيدير كي كونسيرن لا فونكسيون اوديت انترن هو كي سي لوي كي ريسبونسابل d'établir les procédures d'audit. Soit la procédure de l'organisation, soit la procédure de travail. كيفاش غادي يخدموا. يعني la répartition des tâches, la supervision par l'auditeur, la documentation des travaux. Les normes de mise en œuvre, يعني هما des normes كيفاش l'auditeur يدير les travaux ديالو. يعني parmi هاد les normes, la délégation et la supervision, خصو déléguer les tâches. حيت ما خصوش ما يقدرش هو يدير كلشي بوحدو الوغ خصو يديليغي دي طاش لي اسيستون ديالو و سوبرفيزيون اون فوا كيديليغي il doit superviser la documentation des travaux effectués يعني une fois دار شي travail راه il doit être documenté par chaque auditeur soit senior soit junior يعني pour constituer la preuve l'auditeur doit aussi faire appel aux travaux d'autres auditeurs يعني الا تدار شي audit externe ولا شي حاجه الا تدارت راه il doit faire appel à son rapport يعني هادو parmi وتكون واحد لا coordination entre les auditeurs اللي خدامين في ديك لا fonction audit interne يعني هادو sont des normes de mise en œuvre يعني كيفاش كتدار لا ميسيون ديال l'audit interne. هنا لي موداليتي براتيك دابليكاسيون هضرت عليهم ديجا هما اللي كيورينتيو l'auditeur pour respecter les normes d'audit ce ne sont pas des normes يعني هما ماشي des normes mais كيورينتيو vers le respect des normes ils sont facultatifs يعني l'auditeur خصو يحترم les normes ديالهم mais les normes le respect des normes est obligatoire mais les modalités pratiques sont facultatives حيت لي نورم يقدروا يحترمهم هو كيف ما بغى غير ليسونسيال يحترم لي نورم مي لي موداليتي براتيك كيقولوا لك كيفاش تحترم لي نورم d'audit mais on précise qu'ils font autorité comme leur nom l'indique ce sont des conseils pratiques pour l'application des normes ce sont des orientations pour pratiquer des normes voilà شنو قلت على لي normes de mise en œuvre يعني كيفاش l'auditeur يدير la mission ديالو comment l'auditeur doit effectuer doit mener sa mission d'audit يعني هاد لي موداليتي براتيك يعني كيفافوريزيو لو ريسبي ديال لي نورم كيفافوريزيو لو ريسبي ديال لي نورم يعني الا تبعهم واحد الاوديتور بيان سور راه غادي ريسبكتي لي نورم d'audit
من بعد ما هضرنا على لي نورم دوديت انترن قلنا هما لو نورم دو كاليفيكاسيون يعني هما دي كاركتيرستيك اللي خصهم يكونوا في لوديتور. لي نورم دو فونكسيونمون يعني كيفاش كتورغانيزا لا ميسيون ديال لوديتور خصو يجيري يعني كيفاش كتورغانيزا لا فونكسيون ديال لوديت خصو يجيريها يعني خصو يورينتيها فيغ لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف فيكسي دو لا شارت خصو يريسبكتي لي نورم يعني خصو يدوا فيي او ريسبكت دو نورم يعني خصو يشوف واش الناس اللي خدامين معاه كيريسبكتيو يعني اللي خدامين في لوديت واش كيريسبكتيو لي نورم او نو. خصو يدير دي بروسيدير ديال لوديت ودي بروسيدير ديال لا فونكسيون دوديت يعني كيفاش كتورغانيزا لا فونكسيون دوديت وكيفاش خصو يتدار داك لوديت يعني دي بروسيدير لا ريبارتيسيون دي تاش لا ديليغاسيون دي تاش اي لا سوبرفيزيون. وقلنا كاينين لي نورم دو ميز ان اوفر يعني هما كيفاش خص تدار لا ميسيون دوديت. الا لي نورم دو فونكسيونمون كيفاش كتورغانيزا لا فونكسيون دوديت لي نورم دو ميز ان اوفر كيفاش خص تدار لا ميسيون دوديت يعني سون دي براتيك اللي خصهم اوبليجي يتبعهم لوديتور باش يدير مزيان باش يدير لا ميسيون ديالو. كيف ما قلنا لا ديليغاسيون لا سوبرفيزيون l'utilisation des travaux effectués par des autres auditeurs, la coordination entre les auditeurs, يعني هادو sont des exemples des normes de fonctionnement. يعني تقدروا تلقاوهم les normes de mise en œuvre تقدروا تلقاوهم في لا série 2000. وقلنا لي modalités pratiques يعني كي orienté vers le respect des normes d'audit interne. دابا غادي نمشيو نهضروا على les normes d'audit financier comptable. L'audit financier comptable doit respecter certaines normes. هو فيه 3 normes. Normes d'ordre général, يعني en général, يعني sont des normes de qualification, sont des normes de comportement. حتى هما des normes d'ordre général في l'audit financier comptable. راه بحال les normes de fonctionnement ديال l'audit interne. راه هما هذوك اللي كاينين في لو كود دو ديونتولوجي. هما sont des caractéristiques خصهم يكونوا في l'auditeur. sont des caractéristiques اللي خصهم يكونوا في l'auditeur. كيف ما قلنا لا كومبيتونس خصو يكون كومبيتون خصو يكون عنده ان سافوار فير خصو يكون عنده ان ديبلوم qui lui permet d'effectuer une mission d'audit. Les normes de travail هما بحال les normes de mise en œuvre في l'audit interne يعني كيفاش خصو يدير لو طرافاي ديالو كيفاش خصو يفيكتي لا ميسيون ديالو لا coordination l'utilisation des travaux effectués par les autres la délégation et la supervision, la documentation des travaux effectués. Ado sont des normes de travail. La constitution des éléments probants, les éléments probants ont des preuves, des pièces justificatives. La constitution des éléments probants ont des pièces justificatives. Il y a des pièces justificatives, il y a des documents justificatifs. يعني une fois qu'il y a une opinion qui est basée sur des preuves, on a les pièces justificatives, on a les documents justificatifs, on a les éléments probants. Norme de rapport, يعني كيفاش خصو يدير الرابور ديالو. يعني في l'audit interne ما هضرناش على ان norme de rapport. حيت لو رابور ديال l'audit interne ماشي هو لو رابور d'audit financier comptable. لو رابور ديال l'audit interne كيكون فيه واحد لو كونستا كيكون فيه واحد لو كونستا وكيكون فيه لي ريسك وكيكون فيه لي ريكومونداسيون والauditeur financier n'est pas obligé d'exprimer les recommandations n'est pas obligé. Par contre l'audit interne داكشي علاش لو رابور ديال l'audit financier comptable كاينين دي نورم باش تدير لو رابور ديالك يعني كيكون فيه داك لو رابور مثلا كيكون فيه ليكزيرسيس كونسيرني يعني ليكزيرسيس اللي تدار فيه l'audit لي طوندي دو لا ميسيون علاش بالضبط هي لي طوندي يعني علاش بالضبط خصني ندير ديك لا ميسيون دوديت علاش دار شكون يعني لوريجين دونوميناسيون شكون نورمال داك لوديت واش لي زاكسيونير واش دي انفستيسور شكون
ou l'opinion كيكون فيه l'opinion ديال l'auditeur كيكون فيه l'opinion يعني كاينين ملي كنقولوا l'opinion كاينين 3 types d'opinion كاين l'opinion pure et simple اللي هي l'opinion pure et simple كيقول لك بلي les comptes sont réguliers sincères ou l'opinion avec réserve كيقول لك l'opinion كيقول لك les comptes sont réguliers sincères sauf واحد ليليمون راه خصكم تردوا منه البال هذيك هي l'opinion avec réserve ou là كيقول لك les comptes ne sont pas réguliers ne sont pas sincères يعني كتكون فيه l'opinion وكيكون فيه les références اللي تبعهم l'auditeur يعني حيت قلنا l'opinion تكون موتيفي خصها تكون بازي سور لي بروف يعني دوك لي ريفيرونسيال اللي باز عليهم لوديتور باش يفورميلي لوبينيون ديالو يعني لي ريفيرونسيال اللي باز عليهم يعني الا قال لك لوبينيون selon quel référentiel l'auditeur a formulé son opinion مثلا كيقول لك l'audit financier selon les normes comptables marocaines يعني selon les normes comptables marocaines ou selon le plan comptable marocain, selon la réglementation marocaine, les comptes sont réguliers et sincères. يعني حيت respectaو les normes comptables marocaines. يعني خص ضروري تكون la référence, يكون le référentiel. هذوك هما les normes de rapport. D'abord les objectifs et les assertions. هادو ne sont pas ماشي de normes. نشوف واش هضروا على les normes ولا لا. وي كاينين هنا alors les objectifs ديال l'audit financier d'abord نسينا l'audit interne دخلنا l'audit financier et comptable les objectifs et les assertions d'audit l'auditeur doit vérifier يعني كاينين دي برانسيب كيتسموا دي كريتير اللي كيبازي عليهم l'audиteur باش يفورميلي l'opinion ديالو l'intégralité يعني اشنا هي l'intégralité ولا l'exhaustivité toutes les opérations toutes les transactions doivent être enregistrées le principe d'intégralité ou d'exhaustivité stipule que toutes les opérations toutes les transactions doivent être enregistrées يعني اي اوبيراسيون دارت في لونتربريز خصها تونريستها خصها تكونطابيليزا يعني خصها تكونطابيليزا في لا فاكتور تكونطابيليزا في لي زانيكس وتكونطابيليزا في لي دوكيمون كونطابل تكونطابيليزا في لو بيلون ولا تكونطابيليزا في الجورنال يعني اي اوبيراسيون راه خصها تكونطابيليزا في الجورنال بيان سور الجورنال راه هو اللي كيعطي لانفورماسيون سي بي سي ولو بيلون يعني اي اوبيراسيون doit être اي transaction اي opération soit vente soit achat soit كيف ما كان doit être enregistré هذا هو le principe d'exhaustivité le principe d'exactitude ولا la réalité يعني داك لو مونطون اللي كاين في ديك لوبيراسيون اكزاكت اي اوبيراسيون اونريجسترات خصها تونريجسترا بلو مونطون ديالها اكزاكت l'exactitude signifie que toutes les opérations réalisées par l'entreprise doivent être enregistrées dans le compte pour le montant exact pour le montant ديالها exact يعني هنا parmi les principes اللي كنحترموا في هاد l'exactitude le principe de coût historique يعني خصنا نحترموا لو كو historique يعني la valeur d'entrée la valeur يعني غير l'exemple ديال لي برانسيب اللي خصنا نحترموه هنا اول اكزامبل لو برانسيب دو كو historique يعني اي حاجه خصها تكونطابيليزا بلا فالور دونطري ديالها بلا فالور دونطري ولا مثلا لي ستوك مثلا خصهم يتكونطابيليزاو بلو مونطون ديالهم اكزاكت حيت كيعرفوا دي ديبريسياسيون خص تكونطابيليزاو بلا فالور بروت ومن بعد راه كتكون لا فالور نيت المهم غير لو مونطون ديالهم اكزاكت ما خصش مثلا ليموبيليزاسيون راه كتكون عليها لامورتيسمون ديك لامورتيسمون خصني
خصني نكونطابيليزيها بلو مونطون ديالها اكزاكت. يعني خصني نحترم دي ريغل ديفالياسيون ديال لامورتيسمون باش نعطي لو مونطون اكزاكت. لي ستوك حتى هما خصهم ايفالياو بدي ميثود ديفالياسيون باش يكون عندي لو مونطون اكزاكت. هنا لو مونطون اكزاكت هنا في لو برانسيب ديكزاكتيتيد ولا لو برانسيب ديكزاكتيتيد ماشي لو برانسيب دو رياليتي كيف ما قلت في الاول. حيت لو برانسيب دو رياليتي كيقول بلي اي اوبيراسيون اونريجسترات خصها تكون ريال ماشي تكون غير حقيقيه. ما كايناش اونريجستري واحد لوبيراسيون ما كايناش. هذا لو برانسيب دو لا رياليتي. نشوفوا الا كاين هنا هنا ليكزاكتيتيد مهم بلو مونطون اكزاكت. اي اوبيراسيون خصها تونريجسترا بلو مونطون اكزاكت. حيت ملي هضرت على لي ميثود ديفالياسيون كنهضروا على لو برانسيب ديفالياسيون كوريكت. يعني خصني مثلا لو ستوك خصو ايفاليا كوريكتومون، لي بروفيزيون خصهم ايفاليا كوريكتومون، لي زامورتيسمون خصهم ايفاليا كوريكتومون. يعني خصنا دي ميثود ديفالياسيون، خصنا ابليكو دي ميثود ديفالياسيون باش نحترموا هذا لو برانسيب ديفالياسيون كوريكت. يعني ماشي ايفالي غير هكاك فورفيتمون. يعني خصني نحترم دي ميثود ديفالياسيون. Voilà, l'existence ou la réalité, toutes les opérations doivent être réelles. يعني أي opération enregistrée في la comptabilité doit être réelle. ماشي نجيب شي opération ما كايناش مثلا شي achat fictif enregistré. لا، toute opération doit être réelle. Pour l'élément de matériel immobilisation stock, une réalité ou existence physique. يعني باش كنعرف واحد l'immobilisation واحد ستوك واش كاينه كنشوف واش كاينه غيالمون في ديك لونتربريز ولا لا. يعني لوديتور باش ايفالي ليكزيست لا رياليتي ديال ديك ليموبيليزاسيون كيشوف لونتربريز واش كيقول كونطابيليزا واحد ليموبيليزاسيون في لا كونطابيليتي كيقول لهم فين هي. غنمشي نشوفها. كيمشي كيشوف الا كيشوفها لو ستوك كتقول واحد لو ستوك اونريجستريتي كيمشي كيشوف داك لو ستوك كيفالي داك لو ستوك كيشوف واش كاين ولا ما كاينش. بوغ لي زيليمون actif, passif, charge et produit, la traduction d'opérations réelles effectuées par opposition des opérations fictives. يعني واحد لاشا ما خصهاش تكون فيكتيف. درت واحد لوبيراسيون ما خصهاش تكون فيكتيف. يعني لي زوبيراسيون اللي هما ريال اللي كاينين في الصح في الواقع اللي خصهم يتونريجستراو في هذاك. لي تيتر دو بارتيسيباسيون باغ اكزومبل لي زومبيزاسيون فينونسيير. قلتي عندك دي زومبيزاسيون فينونسيير راه غيكون عندك دي تيتر غيكون عندك دي دوكيمون وراق. يعني l'auditeur باش يفالي ليكزيستونس ريال ديال دوك ديال ديك لي تيتر دو بارتيسيباسيون كيطلب لو دوكيمون من لا ديريكسيون جينيرال. هنا لو برانسيب دو سيباراسيون دي زيكزيرسيس ولا كيتسمى لونغيسترومون دو لا بون بيريود. يعني اي اوبيراسيون خصها تونريجسترا في لا بون بيريود في لا بيريود ديالها. يعني خصنا نحترموا لا سيباراسيون دي زيكزيرسيس. يعني اي حاجه ماشي واحد لوبيراسيون ديال 2017 كان اونريجسترا في 2018 اوبيراسيون ديال 2019 كان اونريجسترا في 2020. لا، خصنا نحترم لا سيباراسيون ديكزيرسيس. يعني tous les produits toutes les charges doivent être enregistrés dans l'exercice qui leur concerne. ماشي مثلا نعطيكم اكزومبل. مثلا شريت مثلا واحد لا بروفيزيون تكونستيتيات في 2000. واحد لا بروفيزيون تكونستيتيات في 2018 يعني خصها تكونطابيليزا في 2018. دي لا كونستاتاسيون لي شارج اون فوا تكونستاتاو ليكزيرسيس فاش تكونستاتاو راه خصنا نكونطابيليزيو في داك ليكزيرسيس. ولي برودوي مثلا كنقول راه غيكون عندي واحد لو برودوي. يعني كنبيع مثلا كنبيع شي حاجه مي راه ما خصنيش نكونطابيليزي حتى نونكيسي داك لو برودوي. حتى نونكيسي داك لو برودوي عاد كنكونطابيليزي. يعني لي شارج
dit la constatation ou les produits après leur encaissement. يعني باش هنا le principe de prudence كيكون مع le principe de séparation d'exercice. droit et obligation كيقول لك شي حاجه ديالك خصها تكون في الاكتيف ديالك ولا لو باسيف، شي حاجه ماشي ديالك ما خصهاش تكون في الاكتيف لو باسيف. نعطيكم ليكزومبل ديال لي بيان مثلا لوي ولا لي بيان اكي باغ كريدي باي. شي واحد لا ماشين غير واحد الطوموبيل كراها وكيديرها في لي زيموبيليزاسيون، يعني ما احترمش هذا لو برانسيپ ديال دروا اوبليغاسيون. واحد لا ماشين شراها بلو كريدي باي، يعني راه ماشي ديالته، يعني راه سي ان كونطرا افيك اون انتربريز دو كريدي باي مع لا بونك مثلا، راه ماشي ديالته حتى كتسالي دوك لو كونطرا دو كريدي باي عاد كتكون ديالو. يعني ما خصوش يديرها في لو بيلون كوم immobilisation. Les actifs ou les dettes se rapportent à l'entité à une date donnée en vertu des droits réellement acquis ou d'obligations effectivement à sa charge. Vérifier les titres appropriés, les actes et conventions. واش ديك l'immobilisation اللي كاينه في l'immobilisation واش ديال l'entreprise ولا لا؟ الا ماشي ديالها راه ما خصهاش تكون تماك. يعني لاكتيف والباسيف كتكون في لاكتيف كيكون فيها شي حاجه ديال l'entreprise، والباسيف كتكون فيه شي حاجه كل entreprise doit يعني لي ديت لي كابيتال بروبر ديال لونتربريز اللي كيكونوا فيها. مثلا واحد لا ديت ما خديتيهاش راه ما خصهاش تكون في لو باسيف. بريزونطاسيون انفورماسيون هنا سي لو برانسيپ d'information adéquate، يعني لي انفورماسيون كونطابل خصهم يكونوا انيكساو دي انفورماسيون اللي كيكسبليكو ديك لانفورماسيون كونطابل، يعني خصهم يكونوا انيكسي بدي انيكس. Cet objectif de présentation de l'information signifie que les opérations sont présentées dans les comptes conformément aux règles comptables généralement admises. يعني خصنا نحترم بريزونطاسيون بعدا بريزونطاسيون، يعني يكون لي كونت bien présenté bien comptabilisé، يعني نحترم لو برانسيپ دو لا كلارتي، خصهم يكونوا كلير، يعني كل حاجه خصها تكون في بلاصتها. لي زيموبيليزاسيون خصهم يكونوا في لي زيموبيليزاسيون، لي شارج خصهم يكونوا في لي شارج، لي الباسيف خصو يكون في الباسيف، لي برودوي خصهم يكونوا في البرودوي. ما نخلطش، ما ناخذش واحد لي موبيليزاسيون ونديرها في لي شارج باش نغوفلي لي شارج مثلا باش نهبط لامبو. لا، كل لي موبيليزاسيون خصها تكون في لي موبيليزاسيون، لي شارج خصهم يكونوا في لي شارج. الكلاس 1 في الكلاس 1، كلاس 2 في الكلاس 2، الكلاس 3 في الكلاس 3، الكلاس 4 في الكلاس 4، كل حاجه في بلاصتها. هذه هو لو برانسيپ دو بريزونطاسيون. انفورماسيون دوك لي كونت بعض المرات ما كيكونوش مفهومين، الوغ خصنا نشرحوهم في لي زيتا دي زانفورماسيون كومبليمونتير، وخصنا انيكسيهم بدي زانيكس، يعني خصهم نتبعوا لهم دي زانيكس اللي كيشرحوا دوك لي زانفورماسيون اللي كاينين في لي زيتا فينونسي اي كونطابل. فوالا اي سينيفي كل هنا كيهضر على لانفورماسيون، هنا كيهضر على بريزونطاسيون خصهم يكونوا كلير، يعني البرانسيپ دو كلارتي. هنا il signifie que les états financiers sont accompagnés à toutes les informations requises par les textes nécessaires leur compréhension. يعني الا كاين شي حاجه ما مفهوماش راه كتشرح في ليطا دي زانفورماسيون كومبليمونتير، وكاين دي زانيكس راه هما اللي كيجوستيفيو ديك لانفورماسيون اللي كاينه تماك. فوالا لي نورم دوديت، لي نورم جينيرال اللي قلنا هما سون دي نورم دو كاليفيكاسيون، سون دي نورم دو